يا مصر كل حديث كنت أحفظه نسيته عند أهل التل والدار. جرت دموعي على أعتاب داركم يا مصر كل الهوى في نيلك الجاري. يا مصر أنت كوكبة العصر وكتيبة النصر وإيوان القصر. أنت أم الحضارة ورائدة المهارة ومنطلق الجدارة وبيت الإمارة ومقر السفارة ومهبط الوزارة. من أين نبدأ يا مصر الكلام وكيف نلقي عليك السلام قبل وقفة الاحترام؟ وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. صدق الله العظيم. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعار في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفاع. وصدق الله إذ قال ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. وأخيرا أرجو من جميع الإخوة أن يتعلموا العربية ويعلموها الناس ويعلموا أبناءهم ونساءهم ويتحدثوا مع أولادهم بالعربية. وآخر دعوانا للحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الأخير نرحب بالضيوف وبالكرام عليهم رحمة الله السلام. فأهلا ثم أهلا يا شيوخ وشكرا بعد شكر للعزام. ومنهم سادات القراء وأئمة الفقهاء إذا قرأ منهم القاري كلام الباري تكاد تبكي السواري وينسكب مع ندى صوته الدمع الجاري. وإذا خطب فيهم الخطيب بذاك الكلام العجيب سمعت البكاء والنحيب. أولا اسمحوا لي باسمي وباسم زملائي أعضاء البعثة الأزهرية أن أشكركم جميعا على هذه الحفاوة وعلى هذا الترحاب، وأشكر القائمين على هذه الجامعة العربية الإسلامية في بتل، وعلى هذا المستوى المشرف لهؤلاء الطلاب وعلى تعلمهم للغة العربية وحرصهم على اكتسابها وتعلمهم أمور الشريعة. أعجبني هذا الطفل الصغير الشيخ تقي، وهو يشبه باسمه، وربما إن شاء الله ندعو الله سبحانه وتعالى أن يكون مثل الشيخ محمد تقي عثماني أكرمه الله وأطال في عمره. فهو يسير على هذا الدرب، لكن ما أعجبني فيه خطأه. ما هو الخطأ الذي وقع فيه الشيخ محمد تقي؟ أن نقول الشيخ لتشيخه، يعني لأنه صار شيخا الآن في نظري. نعم، كيف كان؟ الشيخ الصغير يقول، وهو التزم السجع في كلمته وربما كان يحفظها، لكن ما أخرجه في نظري عن نطاق الحفظ وألحقه بمصاف هؤلاء الذين يسيرون على الطريق الصحيح أنه أخطأ فقال فتحوا البلاد، ثم تدارك خطأه فقال فتحوا البلاد. قلت الله أكبر. طيب ليش أنا قلت هكذا؟ لاحظت هذه الملاحظة البسيطة، هو قال فتحوا البلاد، فتحوا البلاد بس. هذه الكلمة وهذا الترداد وهذا الرجوع إلى الصواب يدل دلالة قاطعة على أن الولد يعرف الصواب من الخطأ في الإعراب في اللغة. وهذا إن دل على شيء فإنما يدل على أن الطالب تعلم العربية بطريقة صحيحة.
اللهم إنا نسألك أن تبارك في أساتذتها ومشايخها وطلابها وكل من دخلها يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.